السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم، كي راكم؟ جاسبر كو تو الموند فا بيان. اليوم جبت لكم واحد الوصفة تاع صبيعة العروسة، وكاين اللي يقولوا له احنا سورتو نقولوا له لي سيجار. فوالا وصفة سهلة مليحة خفيفة بالخف، حتى ولا جاوك الضياف بالخف توجديها في رمشة من العين، ما تقرع عليها لا تخمر ولا والو، ليه. فوالا نروحو ندوزو المقادير. فيها زوج حبات بيض، شكارة خمارة، شكارة لافاني، كاس تاع زيت، كاس تاع حليب، وكاس سكر، والكاس انا اللي ديتو لكم تشوفوا هذا الكاس تاع لاتاي هو اللي عبرت به كاع. فوالا بديت بزوج حبات بيض ملواله. خلطيهم ماشي شرط حتى تدخل الخليط يرجع ابيض ابيض، يخلطيهم هكا شويه مع السكر. فوالا هيا ومن بعد كما راكم تشوفوا، ومن بعد زدت الكاس تاع الحليب غير بشويه، بديت ندير ونخلط. وانا الحليب درتو بارد، داك بارد سوا بحال كان عندي فريج خرجتو درتو وجابيه كاع. فوالا عاوني يعني نخلط بشويه، ومن بعد زدت الاخر شكاره تاع لافاني. هيا درك رحت للزيتوسي غير بشوي يعني كما راكم تشوفوا. ايوا ما متى خلطوا هكا باش قاع تندمج كاع كاين كما نقولوا المكونات. ومن بعد رجعت لافاني. هذا الكاس الاول الزاوج. الثالث هيا درت معاه مشكره تاع الخماره. فوالا انا دالي كاع كاين 6 كيسان ونص تاع كسموها تاع فرينه. فوالا كما راكم تشوفوا، هذا 3 كيسان الوالا. هيا كما راكم تشوفوا دوك نزيد الرابع، هذا الرابع. فوالا ومن بعد كي شتا العجينه بدات تتلم، هيا قلعت الفوي، ما لازمش ما عندوش صاي، ما تقدريش تواسي بالفوي، لازم ديري يدك. فوالا هذيك هي، قلعت الفوي ورجعت درت الكاس الخامس فيما الخامس، هذا الكاس الخامس. فوالا ولازم تصيروا كسموها الخماره بيجيكم هكا الكاطو يجيكم خفيف ومهوي. خامس هذا السادس فاني كي بديت نروح غير بشويه وندير باه نشوف. راه كي تولوا في السادس كيما وليت انا بسادس بديتي بشويه وندير. ساعه لا دات لي كاع السادس كامل داتو لي. فوالا هذا السادس راني درتو كاع. فوالا من بعد جبت السابع بديت انا نروح غير بشويه، السابع ما داتوش كاع. فوالا بديت نلم، فوالا غير بشويه. ايوا نتوما تلموا بها غير بالاصابع ماشي تدلكوها، لموها. والعجينه لازم تخلوها شويه خفيفه، ما تخلوهاش ما ديروهاش بحال كيما نقولوا حنا كشغل هكا يابسه، ما يجيكش الاخر مليح. على شوفوا شحال بقى لي من السابع، بقى لي غير هذيك. ايوا ومن بعد كي وليت نلم فيها بديت نغطس غير صبحت هي اللي داخله في ذاك الكاس، نغطسها ماشي نزيد الفرينه، نغطس. فوالا كما كنت تشوفوا هكا نغطس غير باش صبحت هي ما يزقوش في العجينه. هيا وليت نلم فيها. فوالا ومن جهه راني درت المقله، بصح درت على نار قليله تاع الزيت. لازمش تخلوا الزيت يحمى قوي، من بعد ملي ديروا الحبه شغل ينصاد لكم هكا يبان لكم حمار. الحبه حمارت مي داخل تبغى يبقى خضر. فوالا شوفوا هاي راح تخلوها كيما هكا مرخوفه. فوالا عقبت من بعد درت شويه زيت في يديا، شويه في البلاطو هذاك، بديت نشكل فيها. هنايا انتيما ما تبغي، انايا بغيتهم حبات كبار كبرتهم بشويه، بغيتهم نتوما صغار صغروا، كل واحد وكيف على حسب ما يبغي. فوالا شوفوا هنايا مع الاول بديت درتهم في يدي، بديت كيما بغيتو، تبغوا تلموهم هكا في يديكم، تبغوا تلموهم عفات تشكلوهم على سوغ لو بلان طرافاي. درت الاولى والزوجه من بعد بديت نشكل. فوالا بديت نشكل فيهم في سوغ لو بلان دو طرافاي. فوالا انا تشوفوا كيف كبرتهم، وانتوما هذاك الحجم كل واحد واش يبغي، كاين اللي يبغي صغير، كاين يبغي مويان، كاين اللي يبغي كبير. انا الحاسون ما نكذبش عليكم كاع في لي غاتو التويه مش عارف ليا نبغي الحبه اللي تكون كبيره. فوالا ها من بعد ما كاع كي شكلتهم كيما راكم تشوفوا فيهم، هذا هما هذه هي المقادير اللي عطاتهم لي، الكميه بليتو اللي عطاتهم لي. وهنا كنت ديجا بديت في وحده نتستي فيها على الزيت الا حما ولا لا. كما راكم تشوفوا البنات كاين لا بليبار تاع البنات يقول لك حنا كي نديروا السيجار تجينا ديك الرغوه، انا ما جاتنيش. شوفوا درتو كان يقول لك من السكر، كان يقول لك ديري بحال فيه ديري فيه السكر
وتبداي تقلب فيه السكر هذاك يعطي الرغوه. ابخي مانيش عارف انايا عندكم الرغوه ما عطاتنيش. شوفوا درت زوج بقى لي ولا ثلاثه، حتى التاليه كي عليها ونكمل دارت لي واحد شويه برك تاع رغوه واحد دوك تشوفوها معايا. شوفوا انا الزيت تاعي راه صافي ما دارت لي لا رغوه لا والو. هاونيا كيما راكم تشوفوا فيه. ابخي مانيش عارف قلت لك قالوا كاين اللي يقول لك باللي من السكر كي تكوني دايره السكر في العجينه دير لك ديك الرغوه. ابخي انا جو كخوا با ريغاردي ها انايا العجينه تاعي فيها السكر بصح الرغوه ما كاش. راكم تشوفوا هذه الحبه الاولى اللي تستيتها شوفي كيفاه جات. وها راكم تشوفوا ومن بعد درتو انايا درتو على 6 اللي عنده لا بلاك انجكسيون يديرها سو نيميرو 6 هاي راكم تشوفوا فيها رقم 6 وخليتها تطيب. فوالا هذه المقله الاولى. شوفوا كيف طاب لي شباب. هذه المقله الاولى وهذاك راه شوف راني نوريكم كيف راه يطيب بلا رغوه بلا والو عندكم. هاوني راني نوريكم بلي انا ما درتليش الرغوه. شوفوا راه يطيب نورمال. فوالا شوفوا شحال طاب بيان وتشلق في الوسط كيما الخبز التيبانات كما يجوا مشلقين في الوسط. شوف جا شباب جا هايل جا خفيف ذقتو جا علامه كما قال لك بريزونطابل وكما قال لك ومام للضياف بحال حاجه بريزونطابل. فوالا وساهل بالخف بحال ما يشد اليد لا والو ما تخليه يخمر ما والو غير فم شكلي وقلي. الحرج تاهو القليان لازم تعرفوا تقلو باسكو الا قويتوا له النار ولا قالت لكم الداخل كاع خضر غير نقصوا له غير بشويه وساعفوه ومعليش يدي الوقت كما قال لك باش يطيب. شوفوا هذه هي التاليه الحبات ولا شوفوا دارت لي الرغوه مع التالي بصح من بعد راح تشوف التاليه دارت لي هذيك شويه تاع الرغوه. فوالا وهنايا راه وجد النص شوفوا درتو كسموها بالعسيله. فوالا بالحسل ولا العسيله اللي كان عندكم تقدروا ديروا من الفوق تزينوا بكاوكاو ولا بيستاش ولا نتوما ما عندكم ولا نتوما ما بغيتو. هيا والنص الاخر درتو كسموه بالسكر غلاس من الفوق. ها وين هي بالسكر غلاس. شوفوا شحال جا شباب جا هايل بريزونطابل ما شاء الله. هذه هي البنات دوك كنت نحل لكم حبه قدامكم جا هايل من في الوسط جا كما نقولوا حنا مهوي جا شباب. دوك تشوفوا نحل لكم وحده. شوفوا هذه اللي درت فيهم الحسن. شوفوا كيف شوفوا كيف جات شابه جا هايل ذقتو جا علامه. هذه هي لا فيديو تاع اليوم البنات. ما تنساوليش اللايك والبارطاج سورتو البارطاج الا عجبتكم لا فيديو. هذه هي واش نقول لكم ما تنساونيش. ايوا تهلاو في روحتكم والى فيديو اخر ان شاء الله ونشوف شندير معكم. ونتمنى هذه لا فيديو كانت خفيفه ظريفه عليكم. ايوا وش نقول لكم راكم عارفين غير البصمه تاعكم. هذه نقول لكم سلام.